مساء النور. سلام. اهلا اهلا وسهلا، وش راكم؟ فوالا. مساء الخير عليكم، السلامة، مرحبا بكم. وش راكم؟ سافا؟ وش راكم من البارح؟ راكو بخير؟ فوالا. الوغ سهيلة دحيما. سلام، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. وش راكم على الصحة؟ سافا؟ علاش هنا ما عمش يطلعوا لي ميساج؟ كيس كي سباس؟ فوالا. وي بشرى، فول وبدنجال. وي وي وي. شحال عندي ما درتوش، شحال عندي ما كليتوش، صافي بيان لونطون. ميم كي حبط للجزائر ما كليتوش. واش راكم؟ صافا؟ راكم بخير؟ مرحبا بكم، اهلا وسهلا، مرحبا بتو لي زالجيريان داخل الجزائر وخارج الجزائر. مرحبا بكم بارتو دون لو موند. دونك سيسيما، عسلامة، حسبان، أهلا، مرحبا بلي 58 ولاية. فيفي، عسلامة، سلام. الوغ اليوم ان شاء الله عندنا لو فول وبدنجال ايفيدامون، وعندنا البان تورك. درتو ما حطيتش جي با بوستي لي زانغريديون باسكو درتو بليزيور فوا. دونك حبيت نديرو معاكم، جوغي بو نديرو اليوم الصباح، حبيت نديرو معاكم بور لو بارطاجي مع دوطخ، مع لي نوفو زابوني، مع الناس اللي ما شافوش لو بان تورك اون لايف. وتاني نزيد ندير له اون توش تاعي باسكو درتها له لا ديرنيير فوا. درت له واحد الحاجه لداخل وجا اكسترا تخي. هو ديجا اصلا راكو شفتوا كيفاش يجي تخي ليجي، يجي خفيف وبنين. دونك اليوم راح ندير له راح نزيد له زريعه الكتان. فوالا، زريعه الكتان. سي غران دو لان، غران دو لان، بيرل دوريون. سلام، اهلا وسهلا. الوغ اليوم قبل ما نبدا نحكي لكم حاجه برك على الشوباط تاع البارح. بعد كي كملت طيبت هذوك الخبيزات تو سال، كي كملتو كامل طلعت بعت اون اسيات، اون بون اسيات مسقيه بالطباع اي تو. الوغ هذاك الشوباط كي زاد ريح فينالمون زاد جاني اكسترا، والله العظيم غير. الوغ نقلب فيه كي تشوالق، سيتي تري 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 بون. المهم بعت لي فوازان ديالي اللي معرفين نبعث لهم، اللي معرفه نبعث لهم. جيهان سكان، على السلامه، اهلا، مرحبا بك. دونك بعثت لهم. انا عبالي سمعت لا سونات تاع الباب، انا عبالي وليدي عاود ولا. رحت نحل الباب نصيب لا فوازين، وطرن وليدي كانت جا ودخل للدار اي تو، مي سيتي تيلمون رابيد. الا قوتي وحبطت تجري، قالت لي وشنو هذا؟ قلت لها ياي نقول لك وشنو هذا. هذا يعيطوا له الشواط. حكيت لها، قلت لها فوالا يفو لا سيمول فين، ماشي الدقيق اللي يتباع عندكم مويان، نتوما تعرفوا غير الدقيق مويان في الترك. وريت لها لا سيمول، قلت لها هاو كيفاش يجي، على بالكم حارت كي قلت لها فيه البطاطا. انا غيان كومبري والشربات اي تو سا. الا ادوري، مع لي هما بسلامتهم يحبوا الحاجه الحلوه، يزادور. دا مور الماكله هما سي لازم لازم ياكلوا حاجه حلوه. دونك فوالا فوالا فوالا. ما نطولش عليكم بزاف. المهم الشوباط تاع البارح، لا فامي، لا فامي بزاف اللي عيطوا لي البارح يمون فيليسيتي. وخالي العزيز خالي حميد قال لي ما قريتش الميساج تاعو اون ديريكت. تسمى جيهان elle a transmis le message.
قال لي يعطيه الصحة. C'est pas parce que je suis sa nièce اللي هضر لي هاد الهضرة، mais c'est vrai. Bon, حوحو يشكر روحو. Mais c'est vrai ce qu'il a dit. قال لي tu es la seule femme au monde, allez je dis bien au monde, اللي دارت شواط en live. Allez في يوتيوب داروه. Bon, après, c'est pas du tout كيما درتو انايا parce que شفتو تاع يوتيوب et tout ça. ماشي كيما انايا, d'une autre façon, d'une autre manière. قال لي donc tu es la seule femme au monde اللي دارت شواط en live. En plus tu n'es pas professionnelle يعني فيه. ما تجهدش يدك بزاف فيه ودرتيه وجاك ما شاء الله. دونك خلي حميد الله يطول عمرك, c'est grâce à toi, بارك الله فيك. Voilà. Donc du coup, il faut pas ننساو les plats تاع جدودنا. De temps en temps نتفكروهم ونجبدوا les plats تاعهم ونديروا les plats ديالهم parce que tout simplement ils sont succulents. Alors, نبداو على بركة الله. أنا نغسل يديا. ويعطيكم الصحة. J'ai revisionné le live. بارك الله فيكم. يعطيكم الصحة pour les messages ديالكم اللي vraiment عطاوني une force terrible. Vraiment ça m'a fait énormément plaisir. بارك الله فيكم. Voilà, il y avait par contre un message négatif قريته البارح. J'ai pas bloqué la personne. Je n'aime pas bloquer les gens. Je leur donne une deuxième chance. Je leur donne une deuxième chance. إلا كاش ما خسروا في الهضره ولا حاجه سي نورمال الانسان يبلوكيهم. مي سينو جيم با بلوكي المخلوقه هذيك تاع البارح اللي قالت لي سي دو با جو سي با كوا pour n'importe quoi ديروا دي لايف et tout ça. كتبت لها ربي يهديك. سي تو. دونك فوالا. ربي يهدينا كامل ان شاء الله. الوغ اليوم عندنا حنا نسبقوا. شوفوا نسبقوا في الخبز هو الاول باسكو فولو بالدنجال. نحط الفول يطيب في لاكوكوت فيت في بيان في يطيب بالخف. نسبقوا في الخبز باش يخمر. الوغ انا ندير زوج خبزات. دونك دوكو ندير كاس كبير. ندير هاد الكيسان الكبار. انا مالفه العبار كيسان تاع 200 مليلتر. اليوم راح ندير كاس كبير. داكوغ. دونك واش نسحقوا في الخبز. نسحقوا. انا ندير كاس حليب. انا ندير حليب والماء. بزاف اللي يعرفوا لا غوسيت ديالي يا الحبيبه. هذا راه هو نصريت له هذا الكاس. فوالا نحطو يسخن باسكو يفو يكون تياد. نحطو يسخن في الميكرووند. ندير تاني نص كاس بلوتو كاس ماء. دونك كاس هادي براتيكمون جي دوبلي لا ميزور. يجونا زوج خبزات وجا من هما. فوالا نفيسه كاساسني نموتو عليه فولو بدنجال. وي يا اختي العزيزه نموت عليه. الوغ لا ديرنيير فوا كنت في المارشي كنت حابه نطيب يا ربي بو عليا راح لي اسمها. كنت حابه نشري بلوتو ما صدتهاش ما تلاقيتش بها. بطاطا الترفاس. جادور. il faut juste éviter الانسان ما ياكلهاش في الليل على جال الكولون. مي بطاطا الترفاس بالفول وحشيش مقطفه من الفوق وطيب غير في دامها. لا لا واش نقول لكم. سي تشوري. الوغ لي توبينامبور. فوالا توبينامبور سي تري بون. مي ما نكترش. غدوه ان شاء الله الحنينات ويلا لي بلا تورك. مولا بيتي البارح قال لي واقيل والفتي. ايا تو ريبرون. كواكو حنا لينا جو في با كو لي بلا تورك. برك معاكم شو ان تران دو بارطاجي لي بلا تاع بلادي. مي سينو نطيب من داك بطاطا مشرمله. نطيب راغو تاعنا. نطيب لي بلا ديالنا. طبيخه تاع فول وجلبانه. كي نصيب الفول سي با ايفيدون اوسي. دونك فوالا
كاتيا ليلي يعطيك الصحة، الله يسلمك، يعطينا الصحة كامل إن شاء الله. دونك هاد لو بان عندنا كاس حليب، كاس ما، السكر نديرو مغرفة تاع العشاء. لا لوفور باغ كونطخ ندير دو باكي، تسمى زوج مغارف تاع العشاء باسكو كثرت، درت اون غروند كونتيتي. فوالا بسم الله. كنت تشوفوا فوايي بيان يا اخي. فوالا نزيد ندير او مون ديو ريحة الحليب يا اما سوبورت با. كاس تياد، كاش معمر بزاف. دونك فوالا واش نزيدو لو سكر. نديرو السكر، عندي مغرفه تاع العشاء معمره. فوالا نديرو اوسي الخميره، لا لوفور بولونجير، الخميره تاع الخبز. وحده تسمى ان ساشي فيه 10 غرام. راني نشوف بزاف بهاد النوادر، ابوبري 10 غرام. وي 10 غرام. فوالا زوج مغارف تاع العشاء. فوالا واش نديرو ثاني؟ نديرو الزيت، ولا 16. ندير ميم با نص كاس تاع الزيت. فوالا وهذا ما كان، سي تو نورمالمون سي بون. فوالا الوغ بارفوا كي تحبوا نديرو شغل لو لوفان، نديرو شويه فارينه ونديرو ان بو د فارين ونخليوه 10 مينوت ومن بعد نكسرو ديك الخميره ونزيدو لا فارين. مي انا ولا راجي تروفي سي لو ميم ريزولتا كي ندير هكذا ولا ندير ديريكتومون لا فارين، سي لا ميم شوز، يجي خفيف ويجي مخالف ومبدوع. دونك الواحد ما يكسرش بزاف راسو. شوفوا راهي مغرفه تاع العشاء معمره تاع غران دو لا. راكو تعرفوا الفايده تاعو تاع غران دو لا، باش ما نهضروش بزاف. راكو تعرفوا الفايده تاع زريعه الكتان، عندها فايده عظيمه. وزريعه الكتان اون بو نو با ميتر ولاد الدجاج، لا روسيت فيها ولاد الدجاج، فيها لي زو. مي نقدروا ما نديروش باسكو هاد زريعه الكتان راكو شتو كي نشمخوها اي تو سا تولي غلويونت. دونك دوكو سا رومبلاس لو بلون دوف. انا حندير ولاد الدجاج على جال لو جون دوف نسحقو. دونك فوالا زريعه الكتان. ندير شويه زرارع الداخل ومن الفوق اللي هما سانوج والجلجلان. سانوج وجلجلان. فوالا ديروا كيما تحبوا ديروا ما ديروش لداخل، ديروا من الفوق، سي كون فو فولي. اي لا فارين شوفوا في كاس تاع 200 ملغ. الوغ ايكوتي موا بيان، الكاس تاع 200 ملغ تسمى هاد الكيسان لي فيغ كلاسيك لي الناس كامل عندهم، هادوما لي فيغ تاع 200 ملغ. هاد لي فيغ هادو ندير انايا كي نعير بهم ندير ابوبري 4 فيغ دو فارين jusqu'à 4 verres et demi, ça dépend la farine. L'essentiel تكون عندنا une pâte collante. هذا ما كان وما يتنعجن ما والو. دونك هنا اونفيرون يدخلوا لي واحد 8 كيسان تاع الفارينه. بسم الله. Bien sûr, il faut utiliser la main. Alors, je كتبت لي السلام عليكم، واش راكي نزيهه؟ حسيبه عسلامه العزيزه، سافا؟ حسيبه شاشه عسلامه، اهلا وسهلا، مرحبا بك. وإلا حبيتو فو بارطاجي لو لايف s'il vous plaît. Voilà.
درتي هاد لاستيس تاع زريعه الكتان اي vous allez voir le résultat. تجيكم واحد الخبز. اي لو سيل بو عليا. انا على كل حال حتى كي ندير لا فارين باش ندير الملحه ما نديرش الملح مع باش يوغا با هذاك لو كونتاكت تاع الملح والخميره. دونك حتى كي ندير لا فارين الملح يكون هي ميزانكم. انا ندير نص مغرفه تاع العشاء في 200 ملغ تاع 200 مليلتر باردون 200 مليلتر واقيلا من المقبل وانا نقول 200 ملغ. فوالا هاو الملح 200 مليلتر. ندير نص مغرفه تاع العشاء تاع الملح. واقيلا قلتوا لي والملح وانا مانيش نقرا. شوفوا هكذا جاري ونساي بيدنا هكذا. فوالا الوغ بيك يا نزيهه واش بيك يا نزيهه. البلون دوف ندير لها ان بلون دوف باردون دو بلون دوف باسكو راني جي دوبلي لا دوز. هامليك دو بلون دوف. فوالا ما عندنا حاجه ما درناهم هكذا سي با غراف اوكان بروبليم. راكو تقولوا على الملح راه يلحقني الملح سي بون. راني درت الملح ما نديروهش او ديبي بيان سور. فوالا راني عطيت لكم لي ميزور تما باش ما هنا راني ندير لا فارين انا سون ميزور مي انا عيني هي ميزاني. الوغ 4 فيغ دو بلوتو كاس حليب وكاس ماء لي فيغ تاع 200 مليلتر يدخلوا لهم 4 فيغ et demi دو فارين. وما يتعجن ما حتى حاجه. تحبوا ديروا في البيتران سي بوسيبل. هنا يفو با اوبليي بلي جي ميزوري بهذوك الكيسان الكبار تاع قريب نص ريتله. فوالا شوفوا كيش راهي لا بات. بون نزيد لها بيان سور شويه با بوكو. الوغ بلو تجينا لا بات تلصق بلو سي اكسترا. سلامات طاحت الباطا برك مزيان ما سالتليش لا فارين. فوالا نزيد ندخل هاد لا فارين اي سي بون. فوايي راكم تسمعوا في الطابله هذه كيش راهي تغني علينا. سي بور سا كو ما نقدرش ندير لا بات يوفكا لا بات تاع البقلاوه ترك على هاد لا طابل هذه اللي عندي. لي طابل هادو اون فير يسون. شوفوا راني دخلت هذيك لا فارين كامله ونخليها هكذا لا بات. شوفوا سي بور سا كو ما يتعجنش. شوفوا لا بات كومون كالي كولونت.
نفيغ نوري لكم. شوفوا هكذا نخليه. فوالا نخليوه يخمر شويه با بوكو. يخمر c'est-à-dire il va pas forcément doubler de volume mais يخمر quand même باسكو نزيدو نخليوه يخمر une deuxième fois تمتم. فوالا انا واش نديرلو نغطيه بسليكته ونحطو داخل الفوغ باسكو لو فوغ سخنته من قبل راهو دافي. دونك فوالا نحطو فيه مضرب دافي. اي فوالا اون فيني. دركا ندورو الفول وبدنجان ديالنا ونوري لكم اوسي درت الفلفل تاني لو بافرون روج كونسونطري لا فاصون ديالي. انا هنا في الترك ما نديروش نشريه جو لاشيت واجد مي في الجزائر دوبوي مون جون اج ملي كنت صغيره ملي تعلمت نطيب والله غير صغيره والله مسكينه نغيض جيتي جون وكنت ندير العوله الفلفل الاحمر في وقته في الصيف نشري من بون بابا الله يذكره بالخير كان يشري لي الفلفل نقولوا جيب لي الفلفل الاحمر كان يجيب لي الفلفل ونغسلو اي تو سا كيما تعلمت كيما علموني خالاتي ما فامي ماتيرنيل اي باتيرنيل الكل يديروه. الفلفل الاحمر يتنغسل ونحيلو كامل هذيك القشره هذيك لانتيريور هذيك الابيض هذاك تاعو. دوك جو في فو مونطري ونقطعو ونفورو ونرحيه. اتاندي جو في برك اسويي لا تابل. انا بور غاني دو طون بيان سور ما نقعدش نفور قدامكم اي تو سا باش نربح الوقت مي نقول لكم كيفاش درت pour les gens qui ne connaissent pas. Voilà كاين بزاف الناس اللي قالوا لي اللي بعثوا لي قالوا لي كيفاش ديري لو بوافرون روج. قلت لهم هذا اللي راني نطيب به باسكو الماكله تاع الاتراك يطيبوا بزاف بالفلفل الاحمر وحنا تاني مام حنا الشريبه تجي بنينه الشطاطاح الماكله الحمراء كامل كي نديروا لها الفلفل الاحمر تخطر لنا المريقه وتجي بنينه وسبحان الله طبع اخر ميم لا كولور on n'aura pas besoin de فلفل عكري de paprika. donc voilà انا هذا الكسكاس كان معمر وشوفوا كي شد بال كامل كيفاه هاوليك. دونك بور لي جون اللي كاين بزاف ناس داروه قلت لهم كيفاه وردوا لي قالوا لي مدام جانا جاري سي فري. حنا كي نفوروه كي نغسلو دونك نوري لكم باغ اكزومبل انا نعطيكم ان اكزومبل. شوفوا الفلفل انا غسلته هذه لا بو تاعو سا سي ليكستيريور سا سي لانتيريور. شوفوا كيش نحيت له كامل القشور هذاك الابيض هذا كامل يتنحى والزريعه تاعو تاني تنغسل بالطبع انتيريور اكستيريور نقطعو نحطو يفور داكوغ. ابخي ما نرحيهش بالخف لازم نخليه يقطر. انا مصبحه ربي وانا ندير فيه هاوليك لو ريزولتا دوك نوريه لكم وهذا زيد نديروه قدامكم. الوغ كي يكون عندكم لو بيتران باردون لو روبو ولا لو ميكسور ولا با لو برا يرحي تري بيان رحيوه بوندون لونطون رحيوه بالطبع ومن بعد فرغوه دون دي بوكو هكذا صغيورين ولا في شكاير لي ساشي دو كونجيلاسيون ديرو غراف ان اكزامبل اي فو فيرمي هوب في كونجيلاتور. انا ندير لاسيس تاع التراك تاع هذيك البلاره هكذا اي جو فيرم دو سو كوتي كيما درت الترقات تاع لي سالاد وتكتوكه تاعهم اي تو اي سا ريست لونطون ونحطهم جو مي دون الفريغو. جو بو ميتر اوسي في الكونجيلاتور اوكان بروبليم. فوالا هاوليك داكوغ نوري لكم دركا كيفاش راهو وشنو انا درتو الصباح بديت بيه صباح بكري بديت بيه
وخليته نفور ونخليه يقطر يقطر يقطر، نحيه حطيته في كسكاس واحد اخر ونخليه يقطر، منها يبرد بور نو با اسكانتي لو روبو ديالنا، منه يبرد ومنه يقطر تري تري بيان. فوالا اتوندي نوريكم لو ريزولتا تاع الفلفل الاحمر. اي كرويي موا شوفوا في التيك توك هيجي بنين في كلش في كلش في كلش. هاوليك الوغ كي ترحى داكوغ كي نميكسيوه، انا طبيعتي كي شما الفندير نميكسيه ومن بعد نجوزو في سوا لا مولينات، بصح لا مولينات تكسر راس تعيي، نديروها لك في الصفايه تك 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 بالمغرفه يحبط كامل ودوك القشور يقعدوا هنا. الي اون جيت حاشاكم اي اون ريفي لوبيراسيون. وحنا درنا هاوليك شوفوا شوفوا كيشتا، شوفوا تاني هو احمر، يفو شوازيغ الفلفل الاحمر لي شباب لي ماشي اللي فيه الخضر ولا. شوفوا فوايي لا قشره لا زوج جا اكسترا اكسترا اكسترا. Et puis moi ça me permet de faire des économies parce que même حنا راهو زاده بكري كنت نشريها البلاره ب 12 ليره 11 12 دوكا راهي 18 22. Et puis ça me c'est bien نديروه في الدار نوليو لزمان نوليو لزمان وكي خلاص on achète on n'a pas le choix. Voilà donc essayez اللي ما يعرفش باسكو راني قلت لكم هذا درتو باسكو الناس بزاف قالوا لي كيفاش ديري الفلفل الاحمر. دونك جي اكسبليكي بليزيور فوا هكذا في اللايف الهضره. اليوم سي لا براتيك ندورو نحطو الوسمو نديرو الفلفل الفول نحطوه يطيب. الوغ بوغ الفول وبدنجان، الفول اليابس تاني راني نقول للناس اللي ما يعرفوش تاني تقولوا ايه على بالنا نعرفو. فوالا الفول الوغ هذا والله الله يبارك ما تلاقيت معاه حتى كوزه مي تاع الجزائر. عييت نشري الفول ونشمخوه ونحيولو بيان سور هذا لو تروك تاعو وعاد نصيبو هكذا دي تاش نواغ. انا كي نصيب ديك لي تاش نواغ هنا ندخل بالموس نصيب كوزه لداخل. دونك يفو فيغ اتونسيون الانسان لازم ينقيه بالطبع ويشوف كاين دي فوا الكوز يكون مخبي. اختيتي عسلامه اهلا وسهلا. دونك فوالا الفول ديروا واش تحبوا. هنا راهم عندي 250 غرام مانيش راح نديرو كامل، ندير النص ونخلي النص لبطاطا الترفاس. ما تال ما توحش راني غير ندير ونعاود. هاي سي بون بركات. فوالا فوالا دونك هذا كيما راهو نحطو درتو في لاكوكوط باش يطيب لي بالخف. نديرلو شويه ما لا ملح لا زوج ونحطو يطيب. داكوغ يطيب بالخف. فوالا اليه دركا واش نسحقو في الفول وبدنجال. انا بون الفول حطيناه يطيب يابس، نسحقو البدنجال بيان سور ايفيدامون. هاوليك دوك نقيه قدامكم راهو مغسول بيان سور يتنقى بالطبع. نسحقو الثوم. هي مليح كي تكون عندنا شحيمه غاويه. بابا كوكو غو سلام غو بونجور. من قبل كنت نهضر معاه صافا راك مليح بابا. هضرنا على كل حال قصرنا مي دابا مرحبا بك يا منى معنا اهلا وسهلا. غنيه عسلامه. الوغ نسحقوا البدنجان نسحقوا الثوم. انا نقيت راس
نقيت راس الثوم درسه، فلفل حار ولا فلفل دريس تاع الزمان، حنا نشمخوه في الماء ما سخون يغلي ولا نحطوه يغلي هكذا شويه. فو فيغ اتونسيون كي يكونوا عندكم دراري يبداو يسعلوا. ومن بعد نرحيو بكري بكري بكري. كان دريس كان المهراز ندرسو. دوك كاينه لا تكنولوجي. نرحيو الثوم ونرحيو الفلفل دريس، نديرو الدرسه والملح بيان سور. نسحقوا اوسي اون طوماط تكون حمرا الله الله. انا نقيتها نحيت لها لابو ونقدروا نحطوها هكذا حبه طوماطيش. كانت انا عجوز اختي الله يرحمها، لا فامي عابد سي دي زاجيغوا، كانت تقول لي نزيها تحكم اون طوماط تقسمها على زوج وتحطها تطلق هذاك الاخر تاعها اي سي بون. معليش حنا قطعناها هكذا. دونك لا طوماط كيما تحبوا. وثاني والملح والزيت. وكي تكون عندنا شحيمه غاويه سي اكسترا. نزيها ما عندهاش. والله كنت نهضر البارح مع ناديه قالت لي لو كان لا ديتي شويه، قلت لها وي لو كان لا ديت سي فغي. دونك فوالا الي نقعد 2 مينوت نطلعوا على الخبز هذاك. وعارفين نحي هاد نحي لا سيرفيات باش يفور اليز بلوتو باش يخمر اليز. الوغ فولو البدنجان نحطو الفول يطيب. نحطو الفول يطيب وميم البدنجان بون ابخي سي ما فاسون انا هكذا نديرو. ميم لي زوبرجين نحطهم يغليو غليه وحده باش تنحى لهم هذيك الكحوليه، هذيك غليه وحده نحطهم يطيبوا باش تنحى لهم هذيك الكحوليه. و يا بخي نكملوا نحطوهم يطيبوا. نكملوا بلوتو نزيدوا لهم التصفيره مع الفول. هذا ما كان ساهل ماهل ويجي بنين كي العسل. وبيان سور لازم يطيب غير في دامو كما قلت لكم. لو كان عندي شحيمه سي اكسترا مي الله غالب. انا هذا مولا بيتي اللي شراه، انا ما نحبش نشريه. انا هذا الرقيق هذا نشريه هذا الطويل هذا نشريه بوغ كي نشويه هكذا فوق لا غازينيير فوق النار يجي اكسترا. مي تاع الجواز وكامل نحب لي يجي كبير. صباح بن موسى الله يسلمك ميرسي. خديبان يسلمكم ميرسي. اكيماك شكرا الله يسلمكم. فوالا باش يحبسوا لي ميساج. شوقي بونجور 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 سامية. moi c'est pas Samia Habiba, moi c'est Naziha. C'est les saveurs de la Turquie avec Naziha. Alors, si vous êtes nouvelle, marhaba bik. Moi, en général, je fais les plats turcs, mais had liamet rani مع les plats تاع بلادي. Voilà, et demain, il y aura le hniounat, Inch'Allah. العشية من بعد je vais poster, quand je termine le live, je vais poster, نعطيكم كامل les ingrédients واش لازم. Et puis voilà. Inch'Allah ya Rabbi. Samia Bouza, bonjour Naziha, yatek saha yisselmek, Terrafouzia. Pour la première fois, je vois ce plat. Eh ben voilà. Eh ben voilà. Eh. Bien sûr, كاين ناس ما يعرفوش هاد لو بلا. كاين ناس ما يعرفوش. انا كانت ما بيل مير الله يرحمها لا غران-مير ا مون فيس ماشي تركيه بيان سور. لا غران-مير ا مون فيس الله يرحمها يوسع عليها. elle adorait ce plat. درته لها كوم هي الي كونستانتينواز دو سوش.
كانت لا فامي بوسعيد دايوغ سي دي كونستانتينوا. اي بان درت لها كانت مسكينه الله يرحمها الا دوري مي بلا، الا دوري لي بلا تاع الجزائر والله. في العياد نديرو زوج مقروط، ندير مقروط قسنطينه ومقروط الجيروا. دونك elle aimait les saveurs تاع الجيروا. دونك فوالا انا نحط نحط لي زوبرجين هنايا يغليو. داكوغ نحطهم يغليو، نشللو لي زوبرجين كواكو غسلتهم كي كانوا بلاكو. فوالا ونقطعوهم ما نقطعوهمش صغار. بون هي نورمالمون نحكمو الحبه كي تكون كبيره. هادي ريغاردي كوم الي فين، راهي كي الحبه تاع لا كورجيت. فوالا تري بيان. الوغ نحكمو ما نقطعوهش كبير، شوفوا ما نقطعوش صغير باسكو لو كان نقطعوه صغير يروح فيها. الوغ شوفوا كيش راح، سينو يولي لنا بيوري. سي تري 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 بون والله العظيم. كيما نقولوا حنا نعلبوا اللحم، نعلبوا الدجاج، نعلبوا المحمر. سي بلا انا جادور بطاطا فيليو. سورتو سي يجو سبحان الله يجو اكسترا بوكو بلوس في الشتاء. طبيخه تاع الشتاء تاع كرومبيط واللفت ولالا والسلق وقرنينه يا يما. سي تري بون. Eh bien, Ranja, moi j'aime ce plat et je le fais souvent. C'est très bon. Un état de noix Blida, Alger. Oui, les gens de Blida, Alger, Mdaliyin. Pratiquement في عب واحد. Voilà. نحط الماء، شوية ملح ونخليه يغلي. الطناجر يا الطناجر، هاو العرس في داري. فوالا نديرولو قريصة تاع الملح باش ندير الملح من بعد. فوالا دروك غنوجدو الدرسة. باسكو من بعد كي يطيب الفول نقطر الفول، وكي يغلي البدنجان نقطر البدنجان، ومن بعد ندير الدرسه. سيتادير كو ما نعاودش نحطهم في لاكوكوط، كلشي يكون براتيكمون طايب. شكون راح ندير؟ وي نجيب لو روبو تاع لو ميكسور لو هاشوار. Le hachoir, نرحيو الثوم، ندير شويه ماء، درت شويه ماء. انا قلت لكم كي يكون فلفل دريسي تو سا نشمخوه ونحطوه يطيب. مي راهو عندي هذا فلفل حار تاع الترك يكوي ويشوي. غنية. oui c'est très bon, moi aussi j'adore les aubergines.
C'est mon légume préféré. Voilà. Alors, نحكموا المرميت نجرة ملاح هادو كيكونوا ثقال، مليح النجرة كي تكون ثقيلة شوية. نحطوا ديك الدرسة، الله الله. هذا من بعد نديرو شوية ما نديرو الزيت. شوفوا الزيت عينكم هي ميزانكم. انا ندير لها هاد لو بلا لازم يجي ميدم، لازم يجي معسل، ما يجيش فيه الماء جامي. فوالا دونك الزيت ندير ابوبخي نص كاس. بون عيني هي ميزاني. شوفوا نتوما كل واحد كيفاش يحب، كاين اللي ما يحبش الزيت، كاين. فوالا فلفل حار، الملح يا يما يعود يجيني مالح تاني، ندير غير شويه. فوالا اي فوالا هذا هو. بيان سور بيان سور بيان سور الفلفل الاحمر اللي درتو، الله الله. وحده وزوج. فوالا الوغ با دو طوماط كونسونطري. شوفوا اسحاق نجيب لكم من لهنا باش تشوفوا. شوفوا نحطو يتقلى ا بتي فو. الوغ شفتوا كيفاش تجي الدرسه. فوالا نحطو فوق النار. يبدا يتقلى شويه، هذا راه يغلي. اكزاكتومون اللي ما فيهمش الاطباق اللحم والدجاج لازم نديرو الزيت باش يجيو بنان. Je sais pas qu'est-ce qui se passe. S'il vous plaît. J'ai peur que le live il tartare. Maximum de partage, s'il vous plaît, et les likes, les j'aime, parce que quand il y a beaucoup de j'aime, le live ما يقطعوهناش. Donc voilà mes amis. Donc نزيدو شويه نطلعوا على الفول. نجيب الخبز انا نشوف فيه خمم باش نديرو on va façonner le pain. وكاينه ثاني ولا غير حبيت نديرها لكم كشي نهار. جي بيان اونفي دو فير اوسي دوباره تاع بسكره. elle est très bonne. والله je voudrais bien si vous êtes d'accord. راحوا لي بلاك تاع الترك راحوا. وحبيت ثاني ندير طبيخه كيما علمتني عجوزتي الله يرحمها لا غرومير تاع وليدي، كيما علمتني نديرها كونستانتينواز يعيطوا لها طبيخه افيك طا
ماشي كيما حنا نقولوا طبيخه. elle est très très bonne. فول وحمص. واو. والله si vous êtes d'accord قولوا لي، بعثوا لي دي ميساج si vous êtes d'accord. ماشي دركا حنا نديروا الحنيونات ومن بعد نكملوا شويه لي بلا تورك باش لاشين تاعنا ما تزعفش، ومن بعد اون فا فيغ هاد لي بلا هادوما تاع جدودنا. نروحوا للدبره بسكره، نروحوا للشرق طبيخه، نروحوا نديروا ثاني قناويه نديروا اوسي سبراطل. moi j'adore ces plats. le تيكربابين je le réussis. la kabyle تيكربابين aussi. si vous êtes d'accord قولوا لي à ce moment là je ferai mon planning. d'accord. شوفوا الخبز راهو خمر، راهو هايل، راهو اكسترا. فوالا انا ندير دو بلاكو، دي بلا qui vont au four. نديرو بابي فيل papier cuisson. نشعلوا الفوق. نشعلوا الفوق نخليوه يسخن باسكو لازم يسخن لنا تري بيان. شوفوا نتوما لو فوق تحبوا ديروا فونتيلو، هي فونتيلو سي اكسترا بور لو بان. تحبوا فونتيلو ولا طيبوه من تحت ومن بعد من الفوق، نتوما تعرفوا الكوشه ديالكم. يا حبيبه ما نزيدوش نديرو حاجات على كوكوط صراحه صداع. الوغ شوفوا انا حنشمخ يدي شويه بالزيت. يا اخي راكم تشوفوا فوايي بيان. ها نزيد ندور شويه هكذا فوايي بيان. نشمخ يدي شويه بالزيت، نكسر الخميره هذه، نكسر الخميره ولا غير واقيلا ندير 3 خبيزات. انا ما نحبوش طالع ونحكمو باقي ندير 3 خبيزات والله سي با. نزيدو نشمخو شويه يدنا بالزيت. parce que la pâte elle est vraiment collante. on aplatit le pain. chauffe-eau. Oui. Donc chauffe-eau. alors العجينه لا حتى حاجه ما نسحقوا يتعجن، ما نسحقوا والو. بون ابري كي تعجنوا سي انكور ميور. نقعدوا هكذا انا بون كي لايف برك، لو كان ماشي لايف نلعب به شويه هكذا سي انكور ميو. نتوما هكذا ديروا البابل يخرجوا سي اكسترا. نطفي الفوق باش نعاود نحطو داخل الفوق يسخن يخمر. نطفي باش نحطو يخمر باش يخمر لي بالخف. فوالا شوفوا فوالا ما ننساوش بيان سور الدرسه ديالنا.
انا شلت هذاك لو اشواغ وحطيت شويه ماء. ابو شوفوا شوفوا ما درتلهاش بزاف الماء، جي با راجوتي بوكو دو. البدنجان هذاك راهو يغلي، دوك نزيد له غليه، راني نحرك فيه، نزيد له غليه ونصفيه. فوالا ندورو للخبز. ولا غير بزاف، لا ندير 3، ندير 3 سنيوات. نديرو 3 سنيوات. وي الوغ هاد لو بانتور كيما على بالكم ميم للقهوه، ميم افيك دو بور بور لو بتي ديجوني، للماكله للشوربه لكل شيء. انا ما نحبوش يجي بزاف عالي، وانتوما كل واحد والذوق تاعو، كل واحد. وهذه ما جاتنيش شابه وعلاه. فوالا نحطوها هنا ومن بعد نديرهم داخل الفوغ يخمروا شويه. ابخي نعاود نخرجهم، نشعل الفوغ عليه على ضربه 3 ايام ما نشريوش الخبز. فوالا نقصو شويه على النار. Votre pain parfait, très bon, merci. Alors اللي راهو يقول هكا باقي هادو ماسي اللي جربوه اللي داروه ديجا. نقول لكم حاجه تاع اليوم، راني كثرت له شويه لا فارين والله، داري ميم بالزيت ويلصق لي. الوغ شوفوا نتوما فوالا. سامحوني جو في جوست راسي مي مان. راني درتو داخل الفوغ وهو دافي لو فوغ باش يسخن، باش يخمر بلوتو. فوالا باسكو الطياب تاعو سي فيت فيه، الطياب بالخف يطيب. اكزاكتومون. شكون اللي قال لي كيما خبز الدار؟ باوي برك حنا خبز الدار نديروه تريكو فارينا اون جينيرال، عينا نديروه تاني غير لا فارين. الوغ مي زامي شوفوا راهي قاعده تكتك هذيك الدرسه، شوفوا لونها شحال راهو شباب. فوايي الوغ انا واش ندير؟ انا كفيت لها الفورنو، حنصفي دابا نشوف الفول ولا طاب. اي بولا حنا طاب تري تري بيان. طاب تري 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 بيان. دوك نجيب نوريلكم. شوفوا الفول كي شراه، فاني نطفي عليه من قبيل بصح معليش راهو حاكم روحو.
هاوليك راهو فريمون كيما نقولوا حنا كي الزبده. Alors, la cocotte, on n'a plus besoin. شوفوا je vais mettre غندير قدامكم الفول اللي قطرته، الفول اللي قطرته نحطوه من التحت. داكوغ، هاوليك ونزيد نقطر البدنجان. قبل ما نقطروه نوري لكم، على بالكم سي امبورطون هاد لي ديتاي والله العظيم. نوري لكم، شوفوا كيش راه كحل، شوفوا الماء تاعو كيش راه كحل. فوايي دونك سي بور سا كو نقطروه، بلوتو نغليوه. بسم الله. فوالا شوفوا ما طابش تري بيان مي فوالا. نزيدو نحطوه من الفوق كمسا ومن بعد نزيد على الملح. فوايي دونك الفول دوك راهو طايب، و الفول راهو طايب. الفول راهو طايب، البدنجان 2 غليات يطيب. انا نحب كيقعد لي يحب، ما نحبش كيولي لي حنه. بسم الله. جو في جوست غوتي على الملح. شحال حار. لا لا ولا لا ولا لا ولا لا. نزيد شويه ما نزيد بالك قريصه هكذا ابان شوفوا ابان درت زدت قريصه ملح، وزدت شويه مي شويه تاع شويه تاع الماء. دي شارجي فوايي. دونك هاوليك لازم الله غالب pour ceux qui connaissent pas ce plat لازم يشوفوا. شوفوا كيش راه، شفتوا الماء دوك هاد البدنجان يزيد يطلق لنا الماء تاعو. هاكو تشوفوا كيش راه الفول يابس. نو يابس، وي مدام يابس. وشمختو لافاي غدوه من داك الصباح نحيتلو. دوك نوريلك. ها شوفي نحيتلو غير هذا الفوقاني هذا ديالو. فوالا باش نحطوه يطيب. دونك فوالا يا رب حنا. فوالا الوغ نحطو ا بتي فو. الوغ راني قلت لكم كان جات عندي شحيمه غاويه سبك. او لا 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 كيفاش يجي يا حبيبي يا محمد كيفاش يجي. الوغ ندير قدامكم دركا، ندير قدامكم une c'est juste pour vous montrer d'accord، غير باش نوري لكم. الفلفل يا اخي جي بيان اكسبليكي من قبل، يا اخي قلت لكم باللي لازم يتنقى تري بيان لداخل. سي امبورطون هذوك لي تيج قبل ما نحطوه يفور يتنقى تري بيان، والزريعه تاعو تاني ويتنغسل بالطباع ويتقطع ونحطوه يفور. لو سكري سي خليوه يقطر ماكسيموم.
بسم الله. بون انا ندير هادي سا سوفي، ما نديرش بزاف. انا نوري لكم برك كومون جو لو في، ستادير كيفاش نرحيه كيفاه. وإلا عندكم انا جو لي دي تو تالور، وإلا عندكم ان بون ان بون اشوار ولا ان بون ميكسور اللي يرحي تري بيان، ما كان لا تعاودوا تصفوه. هاي جرباتو، انا ايسيي ما طنط درتو صافي با تالمون لونطون اي و رحاتو تري بيان. هاي اللي كاين معنا عايشه السكان، دونك رحاتو تري بيان. ما عاودت صفاتو ما والو، جاها مخالف ومبدوع. فوالا الوغ هذه هي. تشوفوا رحيوه، سامحوني على الحس، الله غالب لازم ندير قدامكم. راني صورتها من بعد كون جو في كي نكمل لو لايف، صورت الفلفل و كي كانيفور فان غروند كونتيتي. كاينه وحده اللي قالت لي هذاك الفوقاني تاع الفول يقولوا له اتاردي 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 سي سا جو سي با. بون حنا ما نباتوش هنا، دوك نتوما شوفوا كيفاش نتوما شوفوا كيفاش ترحيو. فوالا تحبوا مرحي تري بيان. تسمى ويلا ما خفتوش على الروبو تاعكم على الميكسور لونطون رحيو. سينو ديروا كيما درت انا هكذا، و نستناو نجيبو كشي حاجه باش فوالا صفايه ولا لا مولينات. انا لا مولينات ما نحبهاش هي، ولا غير مليحه مي تعييني جو سي با بوركوا. دونك فوالا نجيبو لا سباتول ونشوفو كيش راهو خاطر، ما راهوش مايه، راهو ثقيل. جيبو مغرفه يلا. نقولكم حاجه والله العظيم، شوفوا راهي لا قشره لا زود. شوفوا كيش راه، كوش تشوفوا شوفوا. il faut faire attention, il faut pas toucher باليد parce que يقراص. il faut faire très attention. والله العظيم شوفوا لا قشره لا زوج. pourtant ما رحيتوش pendant longtemps، ما فهمتش. اماك سي دي كاليتي. هذا بالك ملحم. فوايي بون الواحد يعيا شويه سي نورمال، مي لو ريزولتا ايت اكسيلون يا ناس. كي طيب الفلفل هذا الاحمر والله العظيم غير الماكله تجي عسل، سي تري بون. شوفوا التراك والله كيما حنا ماكلتهم كامل بالفلفل الاحمر، لي صوص ديالهم يا الحبيبه كيش راهي. غادي قعدي هكذاك
تكتكي. نقول لكم حاجه، لا اله الا الله محمد رسول الله، ديك الريحه اللي راهي تطلع. فوالا، والماس كيفو. نزيد شويه ونوريكم. خليها تزيد تكمل. دونك فوالا مي زامي، هاوليك شوفوا كيش راهو يخرج من تحت. فوايي انا قلت لكم هذا ولا غير مصبحه ربي وانا معاه، مصبحه ربي وانا معاه. اي بي داني كامل وقتي، سي بور سا قلت له لايف 14h30 ومن بعد كي شفت روحي كملت. دالي كامل وقتي، جاني في صباح ولا حاجه ما درتها ابار الفلفل. فوايي راكم تشوفوا كيش راهو يخرج. الله يسلمكم، ميرسي بوكو. ونقول لكم حاجه والله غير نقدر نديرو هكذا والله، باسكو راهي ما هي فيه لا قشره لا زوج. جو فوا تري بيان. دونك شوفوا نتوما عندكم هي ميزانكم، نتوما كي ترحيوه وتكملوا كي تجوزوه في الميكسور، الا صبتوا فيه القشور جوزوه في لامولينات ولا في الصفايه، وإلا ما فيهش القشور يلا نتوما شوفوا. الوغ كيفاش تعرفوا هكذا بيان سور كونسونطري ما يبانناش. بون ابخي يبانوا القشوره هكذا يوقفوا. الوغ حنا كيفاش يبان لنا، انا ندير شويه ما، شوفوا ندير شويه ما زعما مريقه، وندير شويه هكذا ونحلحل. ها فوايي هكذا نعرفوا القشور ولا كاين ولا لا. ايبا والله ما كاين. شوفوا سي با الا ما نقول لكم حاجه، نشعل لكم هذا الضوء. انا هذا الضوء ما نحبوش بصح نشعلو باش تشوفوا بالطبع. اتاندي انا نزيها سي با برونشي وتشعل في الضوء. فوالا اتاندي. ها شوفوا انا درت شويه في الماء، ريغاردي الا كاينه قشره. شوفوا ها راكم تشوفوا اخي راني قدامكم ندير، ما كاينه لا قشره لا زوج، باسكو فرانشمون سي ديزاغريابل كي يجوا هذوك القشور. هذا نرميه باسكو فيه الماء تاع العين، سي فريمون ديزاغريابل. اي بن فوالا يعطيك الصحه يا الفلفل، ما عييتنيش، ميرسي بوكو، يكثر خيرك ويرحم والديك. فوالا فوالا ما فيه لا قشره لا زوج. الي هوب هي عند خوك، ومن بعد نكمل هذيك شويه اللي قعدت. في فوالا ما شاء الله الله يبارك. فوالا شوفوا صلاة على النبي الله يبارك. فوايي اكسترا مانيفيك. الوغ نطلعو حنا على الخبز وإلا خمر هذيك نخليوها افو دو. دوك نوجد واش نحط في الخبز من الفوق. الوغ تحبوا ديروا جون دوف والزيت، انا ندير لكم زعما كيما يديروا التراك، اكزاكتومون كيما يديروا لي تورك. ايما الوغ يديروا لو جون دوف. داكوغ يديروا لو جون دوف، يديروا ياغورت ناتور سيتروني يجي اكسترا. يديروا لو ياغورت ناتور ويديروا ثاني ويديروا شويه زيت با بوكو.
ديروا غير جون دوف. الوغ منها هاد العفسه هادي زاكيه، داكوغ، منها زاكيه، منها زاكيه، ومنها سي لا روسيت، ومنها يجي طري ما يجيناش يابس. فوالا. الوغ لو با لحظه، حنا نشوفو كي ما تكونوش مغصوبين، خليوه يخمر، داكوغ. قد ما يخمر قد ما سي بيان. فوالا. انا نخرج هادوك لي دو بلاطو اللي حطيتهم يخمروا، هامليك يسون لا. نشعل الفوغ، نشعل الفوغ يسخن تري بيان. مازال باش ندير هاد الياغورت وكامل حتى يسخن لي الفوغ، باسكو كي ندير نكسر الخميره يفو تو سويت ميتر فوغ، نحطوهم نديروه داخل الفوغ. الي فيني نطلعوا راسي راه يوجع، لازم نشرب لاتاي اون اورجونس. شوفوا كيش راهي قص النار، شوفوا كنت شوفوا راهي طيب غير في دمها، راهي تسكتك كيما يقولوا الدلالسه. وشوفوا البدنجال كيش طاب، راهو بعدا راهو مخ. شوفوا كنت شوفوا واحد الريحه يا الحبيبه يا حبيبي يا محمد، هكذاك. وراهي فيها شويه ماشي مي فيها كمان شويه هكذا. فوالا. شوفوا راني نوري لكم، يعني شهيتكم في الجنه، مي راهي مشهيتني. وعلى بالكم اليوم صباح بكري جي بري بتي ديجوني ترك كالعاده. الوغ راني ميته بالجوع. راني واش نقول لكم، راني نشم في هاد الريحه هادي. او لا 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 لا. الي نقرا شويه لي ميساج، سامحوني ديزولي ما قريت اوكا ميساج. لا غالب بور فير فيت. ناصر نايت عسلامه، هادي غيبه. Comment tu conserves la purée du poivron rouge au frigo. شوفي انايا راهي تشهي يا نزيهه، يعطيك الصحه، يسلمك سي سيما، يسلمك. خاطر يسحق هكذا طيب، هذه غير في دمها، سي كوم سا. شوفي اختي العزيزه على البافغون، انا شوفي كيش نديرو سوا دون دي بوكو هكذا بليورات صغار هكذا، شويه ماشي صغار يكونوا كبار. نغلق عليهم في كونجيلاتور، تقدري تحطيهم تاع الزجاجه ما تصرى لهم، ما تاخذهم حتى بومبا. ولا دون دي ساشي دو كونجيلاسيون، هذوك الشكيكرات الصغار، هذوك الشكاير الصغار، لي ساشي دو كونجيلاسيون. vous mettez une louche à peu près، une louche ولا deux louches، معليش تسمى كي تجبديه، نو دو بريفيرونس اون لوش. كي تجبدي هذيك الشكاره هكذا كونجلي، ديريها تحت العين، نحي الشكاره بك وارمي في لا مارميت. سي تري فاسيل اي سي براتيك. وشنو هاد لي ساك هادو ما نكيش ندير لهم باش ما يلصقوش، باسكو في كونجيلاتور اي تو. ندير هاد العفسه كنت نديرها في الجزائر، ما درتهاش هنا. انا سي لا بروميير فوا في الترك اللي درتو في خاطركم، فوالا، باسكو انا نشريه واجد. مي انتر بارونتيز سي بلو رونطابل. باردون، حل الباب في شو. كاسكو جالي دير. زهرة سكان فاطمه الزهرة عسلامه، مرحبا بك. دون دي ساشي دو كونجيلاسيون، اون لوش دون ان ساشي، ومن بعد حطيهم في باطا، في بواط ان بلاستيك، اغلقيه وحطيه في كونجيلاتور. هذا ما كان. Sinon, je vais le conserver d'ailleurs dans des bocaux. واش ندير داك السيستم تاع الترك خرج عليا pour conserver. Alors تقدري tu peux le conserver hors frigo
في البلاكار ولا داخل الفريجيدير ولا في كونجيلاتور. اوكان بروبليم، يبوش با، يقعد هو. نحطو حنا سي بون، هاو سخن. نديرو هاد الخليط. شوفوا كنت تشوفوا voyez bien. نمشيه بارتو. راكي تشوفي نسيمه انتي اللي تحبي الياغورت ناتور سي سيما. فوالا. الوغ تحبوا ديروا ديك العفسه تاع الترك هكذا. ومن بعد هكذا تحبوا. انا موليت كل خطره كيفاه على كل حال. فوالا فوالا. وندير لها ونديرو شويه زرع من الفوق. الوغ لو بان هذا vous allez voir ان شاء الله باك ما يحشمنيش. je ne pense pas تاع زريعه الكتان نون سولمون عنده فايده عظيمه والفايده تاعو اكسترا ويجي خفيف ويجي اكسترا. فوالا شوفوا كيش راه وشتو شحال حبطتو. il était vraiment يعني هاوليك غنحطوه يطيب. فوالا لا ميم شوز كي يقرب كي هذاك يطيب نزيدو لا دوزيام اي لا تروازيام. وصلت عندي. فوالا يا عمري كيش راهي تكتك هادي يا يما شحال سا سون بون. الوغ قولوا لي على بطاطا الترفاس. وقتاش يا ربي حنا انا هنا وين نسكن كاين المارشي غير بالجمعه. دونك انا ما نصبرش حتى الجمعه الجايه. بوتيتر كو شحال اليوم اوني كوا اجوردي ديمانش لوندي جو سي با شتو واقيل ديمانش اليوم كاين مارشي. المهم كاين ديمانشي ميركودي باي بازار وين درت اللايف مع غنيه وفا درتو وحدي لا بروميير فوا كامل لو غران بازار هذاك لو غران بازار. فوالا نروح هذاك كاين كلش ميزا بار البسباس صبناه ميزا بار الخرشف اللي ما كاش. الخرشف كو جيم بوكو كو جادور دولما في كسكسو في سي ان ديليس. المهم نروح نشوف الا كاين بطاطا الترفاس باش نديرو تاني بطاطا الترفاس. فوالا الي راهو شويه لي ميساج انت لهنا. نقول لكم حاجه واش ما درت لهاش. نقول لكم حاجه والله ما درت لها طوماطيش وندير لها دركا نزعف ولا غنتقلق. يا ربي العزيز يا ربي مي سي با بوسيبل. pourquoi tu fais des bêtises comme ça نزيها ولا ما قلتوليش بصح. او لا لا كيفاش ندير ولا غير نرميها. نو نرميها هكذا حبيبات باسكو تعجبني بلا طوماط فرانشمون الا ان غو اكسترا. الطوماطيش تاع الحبله لا تاع البواطه لا مي هذه نرميها. عليه فوالا كيما يقول الواحد نطيبو حاجه على قانيها ولا سي با لا بين سي با غراف. لا طوماط هذه ما نسحقوهاش تذوب كامل تقعد تكتك مع المريقه اي سي بون. شتو كنت تشوفوا فوالا
اي فوالا. زعفت راكم عارفين والله غير زعفت والله العظيم. ها يا سيدي نسيت لا طوماط. هيه سي سا، هذه هي، هذا هو لو ديريكت والله غير واعر والله العظيم. برك ربي وساطر. وهذه وش بيها تاني؟ فوالا نستناو نقرا شويه لي ميساج. Ça fait rien, elle va cuire. Oui, oui, اختيتي oui, tout à fait. معليش يلا غير نسيتها. Je ne sais pas comment, mais j'ai oublié. معليش الله يتلفها الشيطان ان شاء الله. Alors le marché c'est le dimanche et mercredi. Oui Rania, dimanche et mercredi. نهار الأربعاء ان شاء الله. ان شاء الله je partirai. Salam Naziha, qu'est-ce que tu prépares? Alors, j'ai préparé le pain turc avec une nouvelle touche, une nouvelle astuce, اليوم. بدرت بزريعة الكتان. Et j'ai fait aussi la purée de poivron rouge. هايليك à chaque fois تسقسوني عليها. La purée du poivron rouge. Et aussi فول بدنجان. C'est un plat typiquement algérois. Enfin, pas forcément algérois. ناس مدية يعرفوه، ناس بليدة يعرفوه. بالك غير الشرق والغرب اللي ما يعرفوش. Voilà. Mais croyez-moi, hein, والله العظيم c'est un délice. Alors là, الفلفل الأحمر هذا واش نقول لكم؟ C'est extraordinaire. انتي فور. أنا سهام. أنا سهام. شكون سهام؟ أمي حبيبتي. شكون سهام؟ شكون سهام يا ربي؟ perle noire. Ce n'est pas méchant même sans la tomate. وي والله غير غاستان ديليس بصح لا فت ما عرفه نديرها بلا طوماط وفت قلت لكم لا طوماط ووريت لكم لا طوماط. لا ça m'énerve. mais bon الحمد لله سي با بيردو. ياك ما طفيتش الفرن وسقيت سي بون. السلام عليكم. عاودي لي وصفات وشكرا يا العزيزه. واش من وصفات حنونه؟ وشنو هما الوصفات اللي نعاودهم لك؟ يانا 3 كاين 3. غران دو لان زريعة الكتان. وي وي وي. ليماج اي فلو شفتو. الوغ اللي تجيه ليماج يخرج من لو لايف ويعاود يدخل ان شاء الله تتسقم. سينون سي من عندكم باسكو انايا راهي عندي 5 sur 5. سلام نزيهة. nous aussi on fait même كسكسو. oui bien sûr même انا نديرلو. وي كسكسو بيان سور نديرلو البدنجان. وكاين واحد لا غوسيت كانت ديرها مامي الله يرحمها ما غرومير ماتيرنيل سوكان. كانت دير يا ربي نسيتها صافي لونطون ما كليتوش. الوغ كسكسو دو كسكس والمرقه كنت نديرو بكري في دارنا والله غير كنت نديرو. مي جي اوبليي اسكو نديرو اللحم ولا لا جو بونس كو سون. لي زوبرجين مرقه بيضاء لي زوبرجين وكامل. ومن بعد على فان كي نطفو الفورنو طابت المريقه والفول وكامل نديرو له شويه حليب. نزيهه اللي راهي تهضر لي ما تحبش الحليب
اللي جو نو سوبورت با. شوفوا واحد الكسكسو، او لا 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 لا، سي تري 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 بون. إزام منين انتي؟ جو سوي اون الجيريان évidemment، جزائرية و جزائرية و اكزاكتومون بنت البيار. جدودي enfin مي بارون زايدين في البيار. بابا الله يذكره بالخير ربي يطول عمره ان شاء الله، il est né en 1935. il est né en 1935 في البيار. et ma mère الله يرحمها تاني زايده en 1937. ربي يرحمها وبابا ربي يطول عمره ان شاء الله. Donc voilà, je suis d'Elbiar. والعروق كوتي ماتيرنال دلالسا تساتسا، وبابا دلس كوتي قبايل. نقولكم حاجه، جو سوي ايش يقولوا ما شاء الله جا الخبز ولا غير جا ما شاء الله، بصح انا ما نحبوش هكذا، جوري دو نزيد نحبطو كتر، ما نحبوش طالع. سي ديليسيو نزيهه، شابو، شكرا، ميرسي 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 بوكو. لا الكسكسونه شوفوا فهمت علاش راهم يعمل كلي حبيت تقطع لو لايف. وي صلصه الفلفل الاحمر والخبز وفول بدنجان. الخبز راه قريب يطيب. نقولكم حاجه، كانت ميد من الله كرميت لها لا طوماط شغل هي سي بيان، عملت كلي شربت هذاك ليدام. on aimerait bien la recette du xuxo aux aubergines. كملت قريت. وي ان شاء الله بوركوا با. وي بلا حليب sans viande. très bien جيهان. يديروا خالي حميده. سي تري بون، سي تري تري بون. وي انا ولا غنقول لكم حاجه، شوفوا في مون اج كما قال واحد جي با 20 ans، في مون اج نحب ندير، هكذا نحب نرفد لي روسيت، نحب نتعلم، نحب نشوف. جو دوموند كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا، نهضر نروح عند الناس هكذا تراك ولا عرب ولا نقول لها سيل فو بلي قولي لي سي كوا، كيفاش درتي ديك الحاجه، ونحوس نفهم، نحب نعرف. ما جو دوموند moi je demande, j'aime bien demander, j'aime bien apprendre, j'aime bien donc les plats à les autres régions. Alors s'il vous plaît la recette à le pain tout de suite. Quoique le live يقعد enregistré بصح اختي العزيزه دوك نعاود لك، يا aucun problème. مي صبري برك عليا 2 سكوند، راني نشوف واش بيك يا نزيهه، راكي ديخانه، راكي شغل صايمه. ولا لا ولا لا ولا لا ولا لا ولا لا، جي ان مال دو تيت تيريبل. نزيهه ما شربتش لاتاي اباوي، ومن قبل انا نقول لكم دوك نفرغ دوك جو في مسيرفير. والخبز هذا لازم يجي محمر تري بيان. شوفي اختي العزيزه لو بان انا نديرو انا كثرت اليوم، درت كيسان كبار، مي سينو ديري كاس حليب تياد وكاس سكر، كاس حليب تياد وكاس ماء، كاس حليب وكاس ماء. الوغ في زوج يكونوا دافيين مغرفه تاع العشاء. الوغ الكيسان كي ديري بهادوما تاع 200 مليلتر. نحب نفهم تري بيان، نحب نفهم بالطبع. الكيسان هادوما تاع 200 مليلتر، كيسان اوردينير محسوب، داكوغ. سامحيني 2 سكوند نجي نكمل لك. راني طفيت الفلو بتنجان سي بون. الوغ كاس حليب دافي، كاس ماء، مغرفه تاع العشاء تاع السكر،
لو بلون تاع ولاد الدجاج حبه. ما عطيتلكش لا روسيت هذه تاع اليوم باسكو هذه كثرت، سي لا ميم شوز. عطيت لك اون بيتيت كونتيتي، تحبي انت فوا دو فوا دو. لو بلون تاع ولاد الدجاج، نص كاس زيت، مغرفه تاع العشاء تاع السكر، مغرفه تاع العشاء تاع الخميره، وبدا يديري في لافارين. ودرت له اليوم زريعه الكتان، سي تري بون بور لا سونتي، ويجي خفيف ويجي بنين ويجي اكسترا اكسترا. فوالا لا فارين ديري حتى وين نعطيك لا ميزور، ديري 4 كيسان حتى ل 4 كيسان ونص. لا بات تجيك تلصق، وخبطيه هكذا بيدك، ما يتعجن ما والو، وخليه يخمر. والملح بيان سور، نص مغرفه تاع العشاء تاع الملح، ويدخلوا اونفيرون الكيسان اللي كيلتي بهم الماء والحليب، ديري بهم لا فارين 4 كيسان ونص فارينه، هذا ما كان. وخبطيه هكذا بيدك ولا بات تجي تتلاصق، خليه يخمر. لا يخمر لك يفا دوبلي دو فولوم، يخمر تشوفيه خمر، كسري له الخميره تاعو وحطيه في البلاطو اللي يلفا او فوغ. ديريه هكذا وبسيه حطيه شويه. بسم الله. اوه خليه يخمر. ومن بعد وجدي جون دوف، شويه زيت، جون دوف اللي خليتيه في لاباط، باسكو درتي غير لو بلون، درتي غير البايات. دونك الاصفر حطي دون ان بول، ديري ياغورت ناتور، ديري جون دوف وشويه زيت كيما راكي تشوفي، اي ان با. دوك تشوفيني كي ندير لا دوزيام خبزه ولا ما شتينيش في الاولى. فوالا واش هي طيبه. ويجيك واحد الخبز ما تنسايش برك يا مدام دعيلي بالخير. سي تو سكو جو دوموند. نسحقوا دعاوي الخير، دعاوي الخير تاع الحباب. ويطيب ابوبخي ان كار دور 20 مينوت، يطيب في الفوغ. كوني سخنتي الفوغ بيان، وإلا عندك ان فوغ فونتيلو يا زين يا مليح سي اكسترا، يعني فوغ الكتريك. وإلا فوغ غاز تاني يجي تري تري بيان، يجي تري تري بيان. شوفي برك الكوشه تاعك كيفاش طيبي، لا من التحت ومن بعد من الفوق، ولا من التحت ومن الفوق، ولا ويحمر تري تري بيان. وصلت عندي، هذا ما كان بلا مزيه. ربي يحفظك، امين جماعين، امين امين. سي افيك ان تري غران بليزير، سي افيك ان تري تري غران بليزير. الله يعطيك صحيحتك، يسلمك يسلمك. هبه هبه كادي، شكرا. الي نقراو شويه لي ميساج، نشرب لاتاي لو طون لي نحي الخبز. انا نحي هذا الخبز سي بون، نفرغ نحط فولو بدنجال ونوري لكم الخبز كيش يجي. وهذا يطيب بغردو ايش فولاس. الله يعطيك الصحه، الله يعطيك ما تمناي، امين جماعين ان شاء الله. يعطيك الصحه. ليلى بومرداس، شكرا. يديروا لا روسيت. فوالا وانا دوبي توت الوغ راحت لي باش نقول لكم يا البنات كتبوا كتبوا لي لا روسيت سيل فو بلاي. با فوالا هاي وحده كتبت لا روسيت. امين امين. ليلى بومرداس، شكرا حبيبتي، ميرسي. يعطيك الصحه. امين جماعين. ياسمينه ايت حموده، ميرسي. longue vie pour toi ma chère Neziha. Mamie Zina, shukran, merci. Tiziri Ayet, je connais Tiziri Ayet, c'est une ancienne abonnée. Toujours au top, tu es adorable. Yhamaldek. Allah يبارك. Nina Riti, shukran, merci حبيبة. حورية بن دالي، يعطيك الصحة يسلمك. درتي صفار وياوغت. وي أنعم. سرور يارا. وي سرور يارا. وي جون دوف، صفار والياغورت ناتور وشويه زيت. يعطيك الصحه اختي نزيهه يسلمك. ادرو الي بارتي لو ميساج. يرحم ميمتك، امين. يرحم جميع موتانا ان شاء الله.
ربي يرحم كاملين، كامل الأمة الإسلامية، من جميع واحد إلا بيردو سا ماما ولا سون بابا ولا ربي يرحمهم. وسيلة جي اس ام هادي غيبة، يسلمك يسلمك، ميرسي. والي سي بارتي. علاش لي ميساج راهم يديروا هكذا؟ سير عنايت، يعطيك الصحة يا الحبيبة ويحفظك. امين امين جماعين، ربي يحفظنا كامل. فيفي الدلسية واش راكي تقولي؟ الو ميرسي نزيهة pour tout, je t'aime beaucoup ma sœur Fifi Délice. ربي يحفظك. ليلى كاميليا bonjour. La recette de fèves s'il te plaît. Sally. Salut Naziha, je vous adore. Et moi aussi je vous adore. Alors دركا يا العزاز مجميع وحده اللي راهي حابه لا روسيت، vous allez la trouver. Alors même le pain راهو كاين في قناه يوتيوب، راهو في لي سافور دو لا تركيا avec نزيهه. دونك تصيبوا لا روسيت تاع الخبز تاع فول وبدنجان بك اللي درتو اليوم. Mais sinon le pain vous allez le trouver. تصيبوا الخبز، تصيبوا فوالا. برك اليوم راني زدتلو زريعه الكتان، هادي سي ماتوش، هادي سي ماتوش باسكو درتو يا لونطون زريعه الكتان، وجاني واحد الخبز حجيره وقيله ماهيش معايا، راهي تبعت لي في الواتساب حجيره السكاني. يا ربنا فوالا راهو طاب لنا الخبز. بسم الله. انا نحبو هكذا محمر طيب تري بيان. بون هذا نحطوه هنا باش اللي ما شافنيش كومون جو فاسون لو بان. الوغ هذيك الاولى درتها هكذا مدوره وكامل. هذه لا دوزيام جو في لا فير دو سيت فاسون. بسم الله. فوالا فوالا فوالا. شفتوا هاد العفسه هذه سي بون تزكي لنا، ونا با بوزوان نديرو بزاف لو جون دوف ويحمر ويجي الخبز يشهي. ما كانش ندير هذاك لو رون، نقدروا نديرو كاريمون هكذا. انا ماذا بيا نكسر له الخميره او ماكسيموم باش يحبط. فوالا باسكو ما نحبش الخبز العالي. فوالا هذا راني كسرت له الخميره تري بيان. شوف فوايي، ونزيدو له شويه زرارع ونحطوه يطيب. بسم الله. اللي هما سانوج سانوج وجلجلان. فوالا انا نغسل يدي ونحطو يطيب. دوك هذه تجي اكسترا، هذه تجي كيما نحبها انا. ما هذا جا شويه عالي، جيم با ترو الخبز العالي. خلوه يبرد يبرد شويه ونقسموه. ما طليتش عليه من التحت نورمالمون طاب. بوه ما عنده ما يزيد. فوالا باغي بوغ لا تروازيام خبزه من بعد. هذا مكان. الوغ خلوه يبرد شويه، زيدوا قعدوا معايا شويه كوميم. 1h30 اللايف طويل ماشي مليح. هاني نقسم الخبز ونسقي
بسم الله. هو حتى يبرد نورمالمون مي الله غالب. Oula, c'est chaud, hein. شوفوا نقول لكم حاجه، ياك ما فندير لو بان معاكم سي لا ميم شوز، مي بصح سي با لا ميم شوز كيستلوز ريحه الكتان. والله العظيم غير سي انكرويابل. على بالكم سخون نورمالمون ديجا هنا نورمالمون من الفوق يجي يابس كيكون سخون حتى يبرد باش يطرى. شوفوا شوفوا كش راه وراه سخونه. ريغاردي على بالكم واحد الخفه انكرويابل انكرويابل. الوغ لو بان هذا هو. اونكور انا ما نحبوش هكذا فيه بزاف البابا، مي سي با غراف. لا دوزيام انا مون ماري مولا بيتي يحبو هكذا. لا دوزيام تجي انكور بلو ليجير شفتو. الوغ الخبز ما يتعجن ما حتى حاجه، ما يتعجن ما والو، يندار بسهاله ويجي اكسترا. فوالا انا دوك نحط لكم جو في نوري لكم طبيخه ليتاب فينال. نو طبيخه نو فول بدنجال. شتو كيفاش حيت يشرب 2 دغماس تاع لاتاي كيفاش حيت. اي وي سي اون دروغ. علي نحطو يا يما ديك الريحه. او مون ديو بسم الله. هذه هي المريقه اللي تعجبني. ولا لا شوفوا المريقه كي شتات. كتشوفوا نمسحوا التبيسي. نقيو التبسي ديالنا. وشوفوا باش نقول لكم حاجه، فول بدنجال الاصل تاعو باش ما تقولوش نزيهه في نيمبورط كوا. الفول بدنجال الاصل ديالو ما يديرولوش الحشيش.
طبيخه بطاطا الترفاس بالفول لازم لها الحشيش مور ما طيب. مي انا تيلمون كنحب الحشيش مقطفه و et je fais rarement هكذا لي بلا. اي با جو في سامحوني ندير لها شويه حشيش قطعته ندير لها شويه حشيش باسكو جادور لو بارفان تاع حشيش مقطفه هكذا غير شويه برك بوغ لا غارنيتور باش تبسي تجي شباب. فوالا وكي نروح ناكل نزيد. الله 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 على الفول بدنجال. اتوندي attendez كي العاده باش تشوفوا très bien. فوالا شوفوا اليدام، شوفوا المريقه كيش جات خويتره معسله. الله الله شوفوا. et le pain شوفوا شوف والله العظيم صدقوني ديروا له زريعه الكتان et vous allez voir le vous allez voir le résultat. Wallah, croyez-moi, c'est extra. يا يما هذا التبسي هذا دوكا كيفاش نطيح عليه. اوه لا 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 attendez je vais goûter. بسم الله. وهذا ماشي تاع فرشيطه تاع تغماس. je vais m'asseoir. انا شاك فوا عييت دي فوا ندوق هكذا في اللايف. ماما ماري يشوف كيكون هنا ولا بيتي كيكون هنا يشوف يقول علاش ما تقعديش كي تذوقي. الى اورور ما يحبش. je vous suis du début, j'aime vos recettes. Merci beaucoup Tiziri. حمال ديك يعيشك. merci. alors je vais goûter. والله العظيم غنقول لكم لا فيريتي والله. بسم الله. نزيد ندوق حبه فول. شوف تذبح بالحر. حلفت باش نهضر لا فيريتي. انا كوم جيم با ترو et puis on prend de l'âge زعما j'aime pas ما نحبش الماكله المالحه. جو ديتيست. وماكله مسوسه كنت ما نحبهاش شويه مي الوغ ابين مسوسه مي جو راجوت با الملح سكيفو باسكو هذه ما ترفتش كامل الملح. هما بوتيتر يزيدوا هكذا بوتيتر يزيدوا هكذا شويه تاع الملح. يا يما شحال جات بنينه. يعطيني الصحه ربي يخلي لي صحتي ان شاء الله. والله شوي فيير دو موا. فرانشمون سي كالكو شوز. وحده كيطيب هكذا ماكله بنينه ومجمره اي تو سا سي كالكو شوز اي تو الموند كامل النساء اللي خلقهم ربي يقدروا يديروا هاد الماكله هادي ولا حاجه واحده اخرى. ما كاش لي زاد معلم. اللي ما يعرفش هاد لو بلا ان شاء الله جوغي مي لو كان شافني كيفاش درتو ان شاء الله تكونوا رفدتوا. اللي ما يعرفوش هاد لو بلا ان شاء الله يكونوا تعلموا اون نوفيل روسيت. فوالا دونك يعطيكم الصحه. هاي ليك لا بوري دو بوافرون. هذيك لا بوري دو بوافرون. شحال نتوما تقولوا لي الفلفل الاحمر. هاوليك هاي لا بوري دو بوافرون. فول بدنجال حاجه كبيره صح حاجه كبيره. سي تري بون. فوالا اي سيل فو بلي ما كاينش تقولوا لي نزيهه ما يديرولوش الحشيش. خي قلت لكم بلي فول بدنجال تاع الصح ما نديرولوش الحشيش مقطفه وانا درت له باسكو جادور باسكو جيم.
Voilà, on peut dire c'est ma touche. Et le pain, juste magnifique, extra. Voilà. Alors, mes amis, نخليكم بخير وعلى خير. سامحوني اللي ما قريتش لي ميساج ديالهم. فوالا دونك نتمنى تكونوا جوزتوا ان بون مومون افيك موا. ان شاء الله في الملتقى غدوه ان شاء الله كونوا في الموعد 14h اور الجيريان لايف لحناين à ne pas rater. Voilà, يعطيكم الصحة. Merci de rester avec moi. Merci pour vos messages. Merci pour votre soutien. Barakallahu fikum. Et je vous dis à très bientôt. Inch'Allah. صبروا دقيقة برك ما تروحوش. نحي الخبز. شوفوا لا دوزيام طابت لي بالخف. وشوفوا كي جدات. magnifique. يلا ديروا زريعة الكتان في الخبز وما تخافوش. vous aurez un très bon résultat. Voilà. allez بقاو على خير. demain ان شاء الله بحول الله. تهلاو في روحكم ونتهلاو في vos parents. à très bientôt ان شاء الله. à demain. في امان الله. الله امانة. görüşürüz.